مرحبا زياد. أهلين عبود، شلونك؟ مالي مرتاح أبدا. ليش؟ خبرني شو صاير معك؟ ما حدا عم يتابع صفحاتي على مواقع التواصل، عم انشر كل يوم على الفيس وتويتر، وعندي مدونة عم اكتب فيها مقالات مفيدة كتير. برافو عليك. طيب وين المشكلة؟ المشكلة انه ما حدا عم يعبرني، لك ما حدا عم يشوف ابداعاتي، مع انه بدي فيد الناس والمجتمع، بس ما حدا بده يستفيد. ايه لا تحمل هم ولا على بالك. شلون زبطت معك هي؟ هلأ صار فيك تنشر على كيفك وتعلن عن صفحاتك وإبداعاتك على الفيسبوك وعلى كل مواقع التواصل الاجتماعي. عبود أنا لسه ما استوعبت، فهمني شلون؟ شوف الموقع حبيبنا. الآن ولأول مرة في سوريا صار فيك تنشر وتعلن صفحاتك الإلكترونية على الفيسبوك ومواقع التواصل الاجتماعي. كمان بتقدر تزيد عدد معجبيك ومتابعيك من العرب الحقيقيين 100% لموقعك الإلكتروني أو لصفحتك أو منشوراتك أو حتى صورك الشخصية وتعليقاتك. صار فيك تعمل traffic وتجيب زوار حقيقيين يساعدوك لترفع ترتيبك على محركات البحث وأليكسا. ومو بس هيك، صار من السهل تطلب أي شيء بدك إياه بيختص بموقعك أو صفحتك، وحتى تختار اللوجو اللي بيناسبك أو ال cover footage اللي بيعبر عن نشاطك التجاري. بس المفاجأة الكبرى، صار فيك تدفع بالليرة السورية ومن جوا سوريا أو من أي مكان بالعالم. شركة تواصل بتقدم لك كل هالخدمات وأكثر كمان. تابعونا للمزيد ولآخر الأخبار والعروض في صفحتنا على الفيسبوك أو تابع مدونتنا على الإنترنت. تواصل معنا لنصلك بالعالم.